السلام عليكم. من هاد لا فيديو دي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا فونكسيون بارتي اونتيير دان ريال اكس. دونك نحاول نشوف معكم لا ديفينيسيون وهاد لابليكاسيون هادي، ومن بعد غندوز معكم من هاد لا بروبوزيسيون وغنشوف معكم هاد لا كورب ريبريزونتاتيف دو لا فونكسيون بارتي اونتيير. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم هاد لابليكاسيون هادي. نرجعوا دابا لا ديفينيسيون. دونك في لا ديفينيسيون عطاونا سوا اكس ان نومبر ريال. دابا بغينا نقلبوا على شنو هي لا بارتي اونتيير تاع داك لو نومبر ريال اكس. قالوا لنا في لا ديفينيسيون لا بارتي اونتيير دو اكس شنو هي لو بلي غران اونتي ريلاتيف ك كي تانفيريور او ايكال ا اكس. وهذيك لا بارتي اونتي عندها جوج تاع لي نوطاسيون هما هذوك اللي كاينين تمايا. مزيان تبعوا معايا عفاكم في هذا الشيء اللي كتبت هنايا في هاد ليكيفالونس. كتكون لا بارتي اونتيير تاع اكس هي واحد لو نومبر اونتيي ولا واحد لو نومبر اونتي ريلاتيف ك فوقاش الا كان داك الاكس سوبيريور ايكال ك ويكون انفيريور ستريكتومون من 4 بلس 1. ندوز معكم لا في لابليكاسيون باش تفهموا شنو هي لا بارتي اونتيير. عطاونا سوا ان نونتي ناتوريل نون نول ديتيرمين لا بارتي اونتيير دو شاك دي نومبر سويفون. نبداو بديك 17 على 3. يلا لاحظوا معايا دابا. دونك هاد 17 على 3 هادي راه سوبيريور ايكال من 5. مزيان و انفيريور ستريكتومون من 5 بلس 1 اللي هي 6. دونك دابري لا ديفينيسيون دونك لا بارتي اونتيير تاع 17 على 3. دابا شنو هو الكا في هاد الحاله؟ هاد الكا هذا اللي عندي في لا ديفينيسيون شنو هو في هاد الحاله؟ هو 5. دونك لا بارتي اونتيير تاع 17 على 3 هي لو نومبر ريلاتيف 5. مزيان ندوز لا بارتي اونتيير تاع داك ليليمون الاخر. مزيان دونك هاد لو نومبر ريال هذا راه سوبيريور ايكال من موان 107. مزيان و انفيريور ستريكتومون دونك دابري لا ديفينيسيون تاع لا بارتي اونتيير دونك لا بارتي اونتيير تاع هاد لو نومبر هذا يتيكال شحال؟ هاد لونتي ريلاتيف هذا. مزيان بالنسبه ليكزومبل عطاونا تما لا بارتي اونتيير تاع موان 2022. دونك اون موان 2022 ابارتيال زد. دونك لا بارتي اونتيير تاع هاد لو نومبر هو النيت. علاش؟ دابري لا ديفينيسيون حيت هاد 2022 راه سوبيريور ايكال من و انفيريور ستريكتومون من شحال؟ مزيان دونك لا بارتي اونتيغ تاع هاد ليليمون هو هذا اللي بمعنى اخر هو النيت.
مزيان. بالنسبة ل 24 لا بارتي اونتيغ تاع 24 على 25 دونك هادي غتعطينا 0 شي حاجة. دونك هاد ليليمون هذا راه سوبيريور ايكال 0 و انفيريور ستريكتومون من 1 اللي هي 0 بلس 1. دونك لا بارتي اونتيغ تاع 24 على 25 هنا هاد لا بارتي اونتيغ كاينه هاد النوطاسيون هادي ولا كاينه هاد ايتيكال شنو ايتيكال 0. مزيان دابا غندوز بالنسبه ل بي سور 2. نحاول نشوف اون فالور ابروشي تاع بي سور 2. الوغ شنو دوكا اش كتلاحظوا بان بي سور 2 راه سوبيريور ايكال 1 و انفيريور ستريكتومون من 1 بلس 1 اللي هي 2. دونك لا بارتي اونتيغ تاع بي سور 2 ايتيكال لونتي relatif ou la longueur naturelle 1. بالنسبة لديك لابارتي اونتيغ تاع ان على ان بلس 1 دونك أول حاجة اون ان على ان بلس 1 راه غادي يكون بوزيتيف. مزيان. اي لاحظوا معايا بأن ان بلس 1 راه غادي يكون سوبيريور ستريكتومون من ان حيت هنا اجوتيني ا دونك غتولي عندي هنا ستريكتومون. الوغ دونك ان على ان بلس 1 نديفيزي هنا على ان بلس 1 ومعناها على ان بلس 1 غتعطينا هي 1. وشنو هي الان هادي نقدر نكتبها هي 0 بلس 1. دونك اش كتلاحظوا هنا بان ان على ان بلس 1 راه سوبيريور ايكال 0 و انفيريور ستريكتومون من 0 بلس 1. دونك دابري لا ديفينيسيون تاع لا بارتي دابري هاد ليكيفالونس هذا دونك لا بارتي اونتيغ تاع ان على ان بلس 1 تيكال شنو تيكال 0. مزيان. بالنسبة لابارتي اونتيغ تاع ان بلس 1 سور ان اون ان بلس 1 راه سوبيريور ايكال من ان و انفيريور ستريكتومون من ان بلس ان. الوغ دونك غادي نديفيزي كلشي على ان على ان. دونك هنا ملي غنديفيزي على ان غتعطينا 1 مزيان وهنايا غتعطينا 2 على ان حيت ان بلس ان هي 2 ديفيزيت كلشي على ان ما غيرتش لوردر حيت ان راه اونتري ناتوريل نون نول. من 1 بلس 1 اللي هي 2. دونك الكا عندي في هذه الحالة هو هذا. دونك لا بارتي اونتيغ تاع ان بلس 1 سور ان ايتيكال شحال ايتيكال 1. نمشي معكم داك ليليمون الاخراني. اول حاجه اش كتلاحظوا بان ان بلس 1 راه سوبيريور من ان. مزيان. الوغ دونك غندخل راسين كاري هنا وراسين كاري هنا. دونك اش كتلاحظوا هزو دابا هادي وديوها لهنا دونك يبقى لنا هنا 0 تبقى لنا الراسين دو ان بلس 1 موا الراسين دو ان. عقلوا على هادي. مزيان. اي اون نحاول هاد لو نومبر نضربو في لو كونجوغي تاعو ومن بعد غتعرفوا علاش. دونك غتعطينا الراسين دو ان بلس 1 موا الراسين دو ان
دونك غادي نملتيبلي فوا لو كونجوغي تاع هاد لو نومبر اللي هو الراسين دو ان بلس 1 بلس الراسين كاري دو ان، وغنقسم على هاد لو كونجوغي فاش ضربت. علاش درت في داك لو كونجوغي؟ باش تخرج ليا هاد ليدونتيتي روماركابل ا موان بي لو تو فاكتور دو ا بلس بي. دوك عطينا الراسين دو ان بلس ا لو تو او كاري اللي هي ان بلس 1 موا الراسين كاري دو ان اللي هي ان. دوك غتمشينا من بعد ان مع ان غتبقى لنا 1 على الراسين كاري دو ان بلس 1 بلس الراسين كاري دو ان. مزيان. وخصكم تلاحظوا عاوتاني هنايا اي اون غادي تكون هاد الراسين دو ان بلس 1 بلس الراسين دو ان غادي يكون سوبيريور ستريكتومون مناش من 1. هاد لونتي هاد الكونتيتي غادي تكون سوبيريور ستريكتومون من 1. الوغ دونك غنديفيزيو كلشي هاد لي نومبر بجوج على هاد الكونتيتي هادي، وهنا هاد الكونتيتي ملي غادي نديفيزيها على نفسها غتعطينا 1. وشنا هي هاد ال1؟ هي 0 بلس 1. دونك اش كتلاحظوا؟ بان الراسين دو ان بلس 1 موا الراسين كاري دو ان راه سوبيريور ايكال 0 اي انفيريور ستريكتومون من 1 اللي هي 0 بلس 1. دونك اش كيعطيني هادشي؟ غادي يعطينا بان دو لا بارتي اونتيير تاع الراسين كاري دو ان بلس 1 موا الراسين كاري دو ان هي شحال؟ بار داك لا ديفينيسيون تمايا بار داك ليكيفالونس غتعطينا هي 0. مزيان. دابا غندوز معكم لهاد لابليكاسيون هادي، غندير لك لا بروبوزيسيون. دونك لا بروبوزيسيون الاولانيه راها صحيحه بار ديفينيسيون. مزيان. لا بروبوزيسيون الاولانيه ولا بروبوزيسيون الثانيه راهم باينين بار ديفينيسيون، راهم باينين. قالوا لنا في لا بروبوزيسيون الاولى بان بوغ توت اكس ابارتينا ار ديما اكس كيكون سوبيريور من لا بارتي اونتيير تاعو وكيكون انفيريور ستريكتومون من لا بارتي اونتيير بار بلس 1. هادشي راه بار ديفينيسيون. غير عوض ديك الكا، هاد الكا هادي عوضها بلا بارتي اونتيير وغادي تلقى ديك لينيغاليتي. بالنسبه لا بروبوزيسيون الثانيه قالوا لنا بان لا بارتي اونتيير تاع اكس غتكون كتساوي اكس نيت سي اي سولمون سي الا كان داك الاكس ان اونتيير ريلاتيف. مزيان. نمشي معكم دابا لا بروبوزيسيون الاخرى. سوا اكس ابارتينا ار اي ان ابارتيال زد. نحاول نمونطري montrons que la partie entière du x plus n est égale la partie entière du x plus n. On a, par définition, dans la partie entière, مزيان. دونك باش نلقى لا بارتي اونتيير تاع x plus n غادي ناجوتي هنا n وغادي ناجوتي كاع في هاد لي مومبر n. دونك بويسكو هاد ليليمون هذا راه ابارتيال زد. علاش؟ لانه لا سوم تاع دو اونتي ريلاتيف وهو اللي كاين هنا وكاين هنا بلس 1. دونك لا بارتي اونتيير تاع اكس بلس ان غتكون كتساوي هاد لونتيك. دابا عندي في هاد الحاله هي لا بارتي اونتيير تاع اكس بلس ان. مزيان. بالنسبه لا كورب تاع لا فونكسيون بارتي اونتيير هو هذاك اللي قدامكم تمايا. بالنسبه لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.